السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر الإعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا الريزومي ديال السيزيام شابيتر ديال لا بواط ميرفاي من بعد ما شفنا لي شابيتر اللي قبل وشرحناهم مزيان. دابا غادي نحاولوا نشرحوا هذا الشابيتر هذا مزيان، غادي نحاولوا ان شاء الله ندرجوا نبسطوا باش كلشي يخرج فاهم من هذا الفيديو هذا. اذا غادي ندوزوا جميع الجوانب اللي كاينين في هاد الشابيتر هذا. غادي نشوفوا النقاط المهمه، غادي نشوفوا لي بيرسوناج، غادي نشوفوا لي طون لي ليو اللي كاينين، وفي الاخر كيما عودناكم غادي يكون عندنا واحد الكيو سي ام، غادي يكونوا بعض الاسئله اللي في هذا لو شابيتر هذا اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم اونصومبل ان شاء الله. اذا نبداو على بركه الله. بالنسبه للبدايه ديال هذا الشابيتر هذا غادي تكون عندنا قال لك 8 جور افون لا فيت دو عاشوراء، عندنا 8 ايام قبل لا فيت ديال عاشوراء. لو مسيد اي نيطوايي اي اندوي à la chaux par les écoliers. المسيد تنقى تغسل تجير بهادوك اللي تيقراو تما، التلاميذ اللي تيقراو تما في المسيد هما اللي نقاوه هما اللي يجيروه. seuls les plus grands sont admis à cette tâche، يعني غير اللي كبارين هما اللي داروا هاد لاطاش، هما اللي جيروا داروا هادشي، وهادشي ما عجبش لو ناراتور ولا سيدي محمد، ما عجبوش cela de soi le narrateur. Mais le jour suivant, il est nommé chef de l'équipe qui doit nettoyer le sol. ولكن لا غدا دارو شيف ديال ليكيب اللي غادي ينقيو الارض. اذا داكشي عجبو بزاف. و le soir il revient à la maison fatigué mais se vante devant ses parents de ses exploits. في العشية رجع عيان ولكن بقى تيتفاخر وتيتباهى قدام والديه، كيقول لهم انا شنو درت في المسيد وانا شنو درت. يعني هذا هي لاطاش اللي كانت عنده ولا هادشي باش بدا الشابيتر، يعني فاش مشى للمسيد فاش كانوا تيوجدوا العاشوراء. لا غدا في الصباح شنو غادي ديه، غادي ديه من ليكول كورانيك، غادي تمشي ديه للقيصريه باش تشري ليه الحوايج. اذا لو ماتان سا مير لو روتيان دالي ا ليكول كورانيك، ما خلاتوش يمشي ليكول كورانيك ولا للمسيد. Elle compte l'emmener avec elle à la Kissaria pour lui acheter des vêtements de la fête. راه كاينه ماشي لو فيت، كاين لا فيت تما، المهم ايغور دو فراب. قلنا لو ماتان قالك سا ميغ لو روتيان تاع ليكول كورانيك، ما خلاتوش يمشي للمسيد باش داتو معاها للقيصريه باش تشري ليه لي فيتمون ديال لا فيت. Il en saute de joie et se met à jouer au chevalier redresseur de Thor. بدا تيفرح وبدا تيلعب ديك اللعبه ديال لو شوفاليي redresseur de Thor. Après une courte reprimande, sa mère l'emmène avec elle. من بعد ما وبخاتو شويه داتو معاها القيصريه، حيت هو كان تيلعب وكانت تعيط ليه هو ما كانش تيسمع، وبخاتو شويه ولكن داتو معاها القيصريه. قالك لا شوافة demande à la mère de lui apporter de tissu ساتينيت نوار. وفاش كانت غاديه باش تمشي للقيصريه الشوافة تلاقاتها وقالت لها جيبي لي معاك واحد الثوب ساتينيت نوار. chemin faisant، ففي داك الطريق ديالها نيت لا مير rencontre une voisine de لاله عيشه. في الطريق ديالها غادي تلاقى شكون اللي غادي تلاقى الام ديالو مع واحد الجاره ديال لاله عيشه. لاله عيشه هي اللي راجلها وقع عليه المشكل مع داك عبد القادر، هو مولاي العربي اللي وقع عليه مشكل مع عبد القادر، وباعت داكشي ديالها باش يوقف على رجليه. قالت ليها ديك المراه هذيك اللي تلاقاتها، قالت ليها ودي راه داك السيد اللي كان راجل العيشه راه وقف على رجليه دابا راه ولا مزيان. Il rapporte que l'homme ruiné s'est remis sur ses pieds. وقف على رجليه يعني ولا مزيان في التجاره ولا في داكشي لاتولي الخدمه ديالو، ماشي وقف على رجليه كان مريض. قالك les tissus des boutiques de Kessaria ravissent le narrateur. La mère achète une cotonnade blanche, un gilet pour le narrateur. فاش مشات داتو للقيصرية عجبو داكشي، بدا حماق انبهر بداكشي. قالك مو شرات ليه واحد الكوتوناد بلونش وواحد الجيلي، واحد مقطنة، واحد الجلابة وواحد الجيلي، شرات ليه جوج ديال الحوايج. puis de mauvaise humeur la satinette pour la chouafa car il l'a oublié et سيدي محمد كي لا غابلي، ولكن نسات داكشي اللي وصاتها عليه الشوافة، ولكن سيدي محمد هو اللي فكرها. En rentrant لاله زبيدة et سيدي محمد sont rentrés dans la chambre. فاش رجعوا لا chambre. La pièce pauvrement meublée de رحمة
لو غارسون في دي غريماس زينب، هو مشى هو بقى تيخلع في زينب تيدير هي تشد امو وهي تعطيه العصا. الوغ سا ميغ لو با et l'éclate en sanglots وبدا تيبكي. Abandonné dans un coin, elle rêve de devenir prince, galant et puissant. بدا تيفكر فاش ما تسوقاتش ليه مو باش بغا يولي prince ومجهد و puissant. Mais pour ne pas déplaire davantage à sa mère, elle mangea à contre-cœur لا فيوند أو نافي، ولكن باش زعما ما يبينش راسو بأن راه مقلق وكدا، كلا مع الأم ديالو اللحم باللفت. Au cours de déjeuner, il entre chanter Lalla et l'entend chanter Lalla Khadija, l'épouse de vieux Sidi Atman, est sortie de bonne heure pour aller faire des commissions à la joteya. في ديك الوقيته اللي كانوا تياكلوا سمعوا شي وحده تتغني، وشكون هي هادي؟ كانت هي لاله خديجة المرا ديال سيدي عثمان. سيدي عثمان هو واحد الراجل كبير اللي كان عايش معاهم تما. سمعوها تتغني حيت كانت خارجة غادية باغا تمشي تقدى من الجوطية. وفي الاخر شنو غادي باش غادي يتسالى لنا هاد الشابيتر هذا؟ غادي يتسالى لنا بواحد المعاودة ديال الرحمة، غادي تعاود لهم على سيدي عثمان كي كان وكذا، وغادي تبقى وغادي يبقاو يضحكوا. قالك l'enfant surprend Rahma en train de raconter aux voisines l'histoire de l'oncle Othman avec son épouse. قالت لهم بان هذه لاله خديجه هي المراه الصغيره عندهم، حيت كانوا عنده بزاف ديال العيالات، وهذه هي المراه الصغيره اللي تزوجها. وبدات تتعاود لهم. La façon dont elle relate les faits éveille la curiosité et l'admiration de tout son auditoire. فاش كنتي تعاود ليهم كلشي بدا طالق ودنيه وتيسمع ليها، حيت داك المعاوده اللي تتعاود بحال زوينه وتتعرف تعاود هاد الرحمه. قالك لو جون غارسون حتى هو غادي يعجبو داكشي وغادي يبقى يسمع. لو جون غارسون lui même fasciné par son art de conteuse en garde une très forte impression. يعني بقى داكشي في دماغو، داكشي كيفاش شنو كانت تتعاود ليهم الرحمة على هاد لونكل عثمان ولا سيدي عثمان الراجل ديال لاله خديجة. إذا دابا ندوزو نشوفو شناهما لي بوين زامبورطون اللي عندنا في هاد لو شابيتر هذا. عندنا لو بروميير جور دي بريباراتيف على عاشوراء، عندنا لو لوندومان دو بروميير جور دي بريباراتيف على عاشوراء، ولو ناراتور a été nommé chef des fraudeurs، هو باش دارو باش يحكوا الأرض. Troisième chose, le narrateur accompagne sa mère à la Caesarea pour acheter les vêtements de la fête. Quatrième chose, Sidi Mohamed s'est disputé avec Zainab فاش دار ليها des grimaces, car cette dernière elle lui a fait une grimace. الحاجة الأخرانية هي فاش المعاودة اللي غادي تعاود لاله رحمة في الآخر. إذا l'histoire amusante raconté par Rahma, l'oncle Othman et sa femme لاله خديجة. عاودت لهم على الأونكل عثمان ومرتو لاله خديجة. إذا هادو هما لي بوين زامبورطون اللي عندنا هنايا. دابا غادي نحاولو ندوزو نشوفو لي طون و لي ليو، وغادي نشوفو واحد لي ريسي اونشاسي من هاد لو شابيتر هذا. إذا بالنسبة لو طون ولا لي طون اللي عندنا هنا، عندنا لو لوندومان إي لو سور لوندومان، عندنا لو ماتان دو تخوازيام جور. وبالنسبة لو ريسي اونشاسي هنايا هي المعاودة اللي كانت تتعاود رحمة. إذا رحمة راكونت ليستواغ دو لاله خديجة افيك سون فيو ماري. عندنا لاغ دو راكونتي، يعني الحاجة اللي استفدنا من هنا هو لاغ دو راكونتي، كيفاش رحمة بقات تتعاود ليستواغ ديال لاله خديجة مع راجلها الشيباني. لي ليو اللي كاينين عندنا المسيد، عندنا القيصرية، الجوطية والبون دو بن المدون. نحاولوا نشوفوا دابا لي بيرسوناج اللي عندنا لي بيرسوناج، وغادي نشوفوا دي بيرسوناج سكوندير اللي ما شفناهمش. عندنا لو ناراتور اي سيكون ديسيبل، عندنا الفقيه لا مير دو ناراتور، لو بير دو ناراتور مولاي العربي، فاطمه البزاويه، زينب، لاله خديجه ولا فام دو لونكل عثمان، ولا فيي مباركه، وسالم لو نيغر، وعندنا لونكل عثمان، وعندنا رحمه ديجا ما كتبتهاش هنايا كاين رحمه. بالنسبة لي بيرسوناج سكوندير اللي عندنا هنايا، عندنا لاله خديجة، فام هي لا فام ديال لونكل عثمان، ان فيي elle est beaucoup plus jeune que lui, jeune et charmante. قالك هي باقا صغيرة عليه، هي باقا زوينة ماشي بحالو، هو راجل كبير. وعندنا مباركة في اسكلاف دو لونكل عثمان، وعندنا مباركة هي العبدة اللي كانت عند لونكل عثمان. ولونكل عثمان هو ان هوم كي a hérité une grosse fortune، اللي ورث واحد الثروة عنده، qui a dilapidé dans sa jeunesse. Après plusieurs mariages,
من بعد بزاف ديال الزواجات غادي يتزوج في الآخر بلاله خديجة. Il convole une seconde noce avec لاله خديجة qui a su le conquérir. إذا هادو هما لي بيرسوناج سكوندير اللي عندنا هنايا. دابا غادي نحاولو إن شاء الله ندوزو للكو سي ام ديال هاد لو شابيتر هذا. إذا غادي نحاولو نشوفو الكو سي ام، غادي نشوفو لي كيسيون، غادي نحاولو نجاوبو عليهم اونصومبل ديال هاد لو شابيتر هذا. قالك لو نومبر دي مارش دو مسيد اي 2 ولا 3 ولا 4 مارش. إذا كيما عندنا في لو شابيتر عندنا شحال ديال لي مارش، عندنا 4 مارش. قالك لو ناراتور relate le souvenir de la fête de sacrifice, la fête du trône ولا la fête de عاشوراء. إذا عندنا la fête de عاشوراء تما. 3. Le narrateur se sent d'une tristesse profonde, très heureux, d'une inquiétude incomparable. Il est très heureux. Sur la terrasse, l'enfant a joué. فاش طلع على la terrasse الفوق باش كان تيلعب avec une baguette ولا avec une chaînette ولا avec ses objets. كان تيلعب بواحد الباغيت. إذا avec une baguette. La mère a traité son fils de juif et de chien galop car il s'est disputé avec Zeynep. Il n'a pas voulu aller à l'école et s'est tardé en jouant sur la terrasse. كانت تعيط ليه كتقول ليه باش ينزل من la terrasse كتقول ليه fils de juif et de chien galop. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو il s'est tardé en jouant sur la terrasse. تعطل وكيلعب في la terrasse. Sixième question. قالك le narrateur n'est pas allé au Msid car il irait avec sa mère au marché des tissus car il était malade car c'était un jour de congé. علاش؟ حيت مشى معاها للمارشي دي تيسيو ولا القيصرية. Septième question. قالك la mère a acheté à son fils une chemise neuve et un gilet, une cotonnade blanche et un gilet, une chemise neuve et une djellaba. إذا il a acheté une cotonnade blanche et un gilet. ندوزو لي كيسيون اللي من بعد. إذا ندوزو لي كيسيون اللي من بعد. عندنا 9 10 11 12 13 et 14. قالك لو ناراتور rêve de devenir. شنو كان تيحلم يرجع؟ واش ان روا ولا انستيتيوتور ولا ان برانس؟ ان برانس. Le narrateur s'est disputé avec Zeynep car il lui a fait une grimace, il lui a volé sa chaînette, il lui a volé son gilet. Alors, il lui a fait une grimace, qui m'a donné le chapitre. 11. La femme qui chantait les lambeaux d'une كونتيلين s'appelait واش فاطمة البزاوية ولا لاله خديجة ولا رحمة؟ هاديك اللي كانت تغني ليهم شكون هي لاله خديجة فاش كانت غادية للجوطية. إذا لاله خديجة. L'oncle عثمان est le mari de سلمى ولا la vieille négresse ولا خديجة؟ عثمان هو راجل خديجة المرأة الأخرى اللي عنده. 13. Qui a raconté l'histoire de l'oncle عثمان؟ شكون اللي كان تيعاود لهم l'histoire de l'oncle عثمان؟ هي شكون هي رحمة، هي اللي كانت تعاود لهم l'histoire ديال l'oncle عثمان. قالك اونكل عثمان traite sa femme خديجة، كان تيحسبها بحالاش مرتو خديجة، كان تيحسبها بحال sa sœur ولا sa mère ولا sa fille، كان تيحسبها بحال بنتو، إذا كوم sa fille. إذا هادو هما لي كيسيون اللي عندنا في هاد لو شابيتر هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو، أكيد إلا عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير دي كومونتير. إذا إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.